السلام عليكم. صافا الشباب مزيانين؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ اش كتعاودوا؟ صافا. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا التاكتيك 1 وتاكتيك 2 باش نقدروا نكملوا لا تاكتيك 3. كي ضحكنا خدينا داكشي في قالب كوميدي شي شويه، بعدنا شويه من الرياضيات. كنا باغيين الهدف ديالنا هو اننا ننشطوا ونوصلوا للفهم ديالنا، ولكن لا يصح الى الصحيح. راه ولا بدا غادي نرجعوا للدرس ديالنا. كي قلنا خدينا اعتبرنا لا فونكسيون كوم اون بيرسون كونكريت اللي غنهضروا معاها، غنسولوها على الاسم ديالها، سولناها عند الاستاذ اللي كتقرا عنده كوم اكزامبل، يعني في النهايات عطاتنا لو نوم دو بروف، ولينا كنقراو الدروس، هي كتعطيني التكست ديالها وانا كتعطيني التكست وانا كنعطيها التكست ديالي كوم سا. يعني كاين واحد التواصل من الاسم ديالو راه باين. يعني كنهضر على ستيب 3 وهي الاتصال او بيان لا كونتينيتي او بيان دو كونتينيتي اوف فانكشن. وات از دو كونتينيتي اوف فانكشن؟ اهم حاجه كنهضر عليها هي لا ديفينيسيون. لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فير اكس 0 ايغال اف دو اكس 0. هذه هي لا ديفينيسيون. عندي دي زيكزامبل دي فونكسيون كونتينيو. شنو هما؟ عندي لي فونكسيون بولينوميال. الا لاحظتوا معايا هما داك السميات اللي قلنا، يعني هذوك الخمسه السميات اللي هضرنا عليهم في القالب ديالنا الكوميدي. كاين لي فونكسيون بولينوميال يعني هما البولينوم سون كونتينيو سور ار. كاين لي فونكسيون راسيونيل. شنو هما لي فونكسيون راسيونيل؟ هما لي فونكسيون اللي فيهم الدينوميناتور سون كونتينيو سور تي دو اف. تفهمنا؟ كاين لا راسين كاري هي كونتينيو سور تي دو اف. كاينه لا فونكسيون ln de x est continue sur t de f. كاينه لا فونكسيون exponentielle de x هي est continue sur t de f. تفهمنا؟ كاينين لي فونكسيون تريغونوميتريك. trigonométrique. Quand je parle des fonctions trigonométriques, je parle de sinus x, cosinus x ou tangente x sur T2. Donc all polynomial functions are continuous. All polynomial rational functions are continuous. Square root function is continuous. ln continuous. Exponential x is continuous and the trigonometric function. هادو كاملين دي فونكسيون كونتينيو. هادي نورمالمون باغ كونفونسيون. المشكل فين كاين؟ هو ملي كنعطيك اون اكس 0، يعني هاد اون اكس 0 هي بحال دابا مثلا فاش كنوقفوا على شي مبدا كنقولوا هذه خصها ضروري تكون الاتصال. ديما مثلا ملي كيكون لانترفال اوفر بحال دابا مثلا انا فوقاش تعرفني واش عزيز عليا ولا لا؟ فاش تقلقني في شي حاجه، فاش نتقلق من شي حاجه وتكون معايا مزيان. ما باغ كونطخ فاش نكونوا ديما زوينين هو الانترفال اوفر ديالي ما كاينش مشكل. فين كاين لو بروبليم؟ في داك لو بوين اكس 0 اللي تيكون فيها الانترفال فيرمي. وحنا دائما في لا كونتينيتي كنهضروا اون ان بوين، وحتى فاش كنعطيكم تهضروا يعني ديمونطري ولا ايتودي لا كونتينيتي كتكون او بوين اكس 0، لان في الانترفال دون شاك انترفال اوفر راه ديجا لا فونكسيون كتكون ديجا كونتينيو باغ كونفونسيون. يعني il suffit انك تقول فوالا لا فونكسيون اي كونتينيو car c'est une fonction polynomiale, ou bien c'est une fonction rationnelle, ou bien c'est une fonction de la racine carrée, ou bien c'est une fonction logarithmique népérien, ainsi de suite. Tous ces exemples-là فيهم la fonction continue. فين كاين البروبليم في لو بوين x0. اذا غنخلي لكم هادو الا بغيتو تاخذوهم، غنمسح الطابلو وغادي ندير اكزامبل، وهنا غندير لا كونتينيتي باغ بارتي باش نرجع نهضر على لي ليميت ا دوات و ا غوش. داكوغ؟ تفهمنا؟ يلا شوفوا هادي نعطيكم واحد، نخليو الطابلو واحد 2 مينوت ونمسحو. اوكي
دونك غنرجعو نستوهم باش ناخدو اكزومبل كونكري لا كونتينيتي. كيف قلت هتتبعوا معايا لي ستيب كاملين، وكنتحداكم انكم ما تنجحوش ان شاء الله وتجيبوا الداله ديالكم كامله، يعني تجيبوا النقطه ديالها كلها. اذا غناخذ واحد ليكزومبل من عندي. خديت لا فونكسيون f de x égale racine de x carré moins 1 plus 3 هذه quand x supérieur à 1 و f de x x au carré moins 4x plus 3 sur x moins 1 quand x inférieur à 1. Je l'ai fait exprès حيت la continuité la fonction rationnelle ما درناش ليها الليميت قبل. هذه واحد السميه جديده غنزيدوها نتعرفوا عليها حتى هي عندنا في البروغرام. اذا ليطاب الاولى شنو هي؟ خاصني نحسب f de 1. هنا لا كيسيون étudier la continuité de f au point x0 égale 1. صافي. اذا هنا ديجا عندي لا فونكسيون هذه ديفيني سور 1 plus l'infini وهذه sur moins l'infini 1. هنا الان l'intervalle open interval اوكي وهنا close interval. اذا اول حاجه فين غادي نحسب ليماج؟ واش هنا ولا هنا؟ هاد لا كيسيون ديما كنطيحوا فيها. شوف بالنسبه لليماج فين كتحسب فين عندي supérieur égal ou bien inférieur égal. dans ce cas là هنا فين غادي تحسب؟ اذا f de 1 شنو هي؟ غنعوض غتجيني 1 ناقص 1 زائد 3 هي 3. داكوغ. دونك لا ليميت دو f de x quand x tend vers 1 وهنا عندي x supérieur à 1 donc x tend vers x supérieur à 1 يعني هي 1 plus limite f de x quand x go to 1 plus equal f x 0. So f is continuous at right. F est continue à droite. Ça fait هنا in 1 هنا au point 1. دابا في الواحد على اليمين ما كاينش مشكل. غنمشي دابا لأغوش. دونك لا ليميت f de x quand x tend vers 1 x inférieur à 1. إلا عوضت هنا غتجيني 1 ناقص 4 ناقص 3 زائد 3 دونك 0 over 0 الديترمينايت فورم. هنا إلا لاحظتوا معايا عندي فونكسيون راسيونيل. شنو هي لا ميثود باش نقدر نخرج لا ليميت؟ هنا كندير لا ديفيزيون اوكليديان وكيخصني نعمل x موان 1 حيت هنا الواحد هي اللي دايره المشكل. عندي لا ديفيزيون اوكليديان غادي نراجعها معكم بالنسبه للناس اللي نساوها حيت نسينا حنا في 5 ما قرينا والو في 6 ما قرينا والو. ما غادي نلقاو الماط حتى لهاد 30 تاكتيك هاد غادي نشوفوا على الله واش نعتقوا راسنا ولا مازال. عندي لا ديفيزيون اوكليديان division minus 4x plus 3 over x minus 1. اوكي x divide x power 2 divided by x is x دونك هتجيني هنا x power 2 minus x minus هادي 0 minus 4x plus x هي minus 3x plus 3 هتجيني minus 3 minus 3x plus 3 غتعطيني 0. اذا شنو هي هذه؟ الا بغيت ندير علاش كندير الاوكليديان ديفيجن؟ باش كندير لا فاكتوريزاسيون التعميم. You factorize by to use the Euclidean division. Donc la limite x go to 1 x less than 1 هتجيني هنا x minus 1 product x minus 3 over x minus 1. اوكي هنايا دابا حسبنا حيت هنا عندي ديجا ماينس غادي نسامبليفي باي x minus 1 شحال بقات ليا هنا 2 1 ناقص 3 عطاتني ماينس 2. So هنا شنو عندي f n'est pas continu en x0 égale 1 à gauche. n'est pas continu à gauche حيت هنا أصغر هنا تخالف f de 1
اوكي دونك what do you deduce خرجت لينا دابا شنو عندي غنمسح هذا الاوكليديان ديفيجن باش نعطي الخلاصه ديال عندي la limite f de x quand x tend vers 1 plus différent de limite f de x quand x tend vers 1 moins différent de f de 1. Donc, mais أنا عندي هذه f n'est pas continue. f n'est pas continue. سمحي لي يا اختي ما نقدرش نكمل معاك ولا سمح لي يا خويا ما نقدرش نكمل معاك وقفنا لقينا واحد الحاجه ما نقدروش نتفاهموا فيها يعني اون فوا كنلقاو شي حاجه اللي ما كنقدروش نتواصلوا بها ما غيمكنش لينا نديروا نكملوا ليتود دو لا فونكسيون هنا اف ني با كونتينيو سا مارش نقدروا نطيحوا في اصلا بالنسبه لينا باش نكونوا واضحين ملي كنقول لك فوالا ايتوديي لا كونتينيتي دو لا فونكسيون سي كلير نيت ضروري غتكون عندك كونتينيو لان من بعد غادي دوز لا ديريفابيليتي وغندوزو لبزاف د الحوايج ما يمكنش تخرج لك لا فونكسيون ني با كونتينيو وعاد غادي نزيد نخدم عليها انا لوجيكمون بارلون راه ما كايناش بالنسبه للوطني ملي كنكون في التمرين سيباري راه يقدر تكون ني با كونتينيو بحال دابا هنايا انا هنا كنحاول نشرح لك لا نوسيون دو كونتينيتي يعني عطيتها لك ني با كونتينيو باغ كونطخ في الوطني راه دائما كتخرج لينا كونتينيو علاش حيت من بعد نقول لك ايتودي لا ديريفابيليتي وغندوز لي زيتاب الاخرين باش نزيدو ونطولو خاصها تخرج كونتينيو فهمنا وهاد ليدي هادي ودائما عندكم واحد لاسوس ملي كنعطيك في الامتحان مونطري كو دونك لا كيسيون اي سور لا ريبونس ضروري خاصها تخرج مي اسكو هي ça peut être oui ça peut être non غنخلي واحد الوقيت شوفوا هادشي وندوز لان نوتر اكزامبل حتى هو فيه لا كونتينيتي باغ بارتي وهنايا اون فونكسيون ديفيني باغ بارتي قصدتها بالعاني لان كاين اللي عنده مشكل في هذه المساله هذه ملي كتكون اكبر شنو غندير ملي كتكون اصغر شنو غندير يعني j'ai fait exprès انني ناخذ اون فونكسيون ديفيني باغ بارتي يعني في هذا المجال بشكل وهذا المجال بشكل ماشي تبقاو ديروا ليا واش غنحسب بحال ملي كنعطيك تحسب ليا لا ليميت بلس لافينوس تبقاو حاسبينها ليا هنا هاد لانترفال اون لو ريسبكت وهاد لانترفال اون لو ريسبكت داكوغ يلا جو فو ليس ان بو دو طون غنمسح وندوز ان دوزيام اكزامبل ليكزامبل 2 ديالي غندير فيه هنايا غاسين حتى هو انا عارفاكم لي غاسين هما اللي ما كتحملوش كاين واحد النوع ديال الناس ما كتحملوهمش وما يقدروا هما اللي تحطوا لكم في طريقكم ما عندكم ما ديروا دونك هنا خدينا f de x égale racine de 1 plus x moins 1 sur x وهنا f de 0 égale 1 demi ياك وهنا عطيتك x appartient à l'intervalle moins 1, 0, union 0, plus l'infini. D'accord? هنا صعبتها شي شويه علاش حيت هنا عطيك هنا توجور ستادي دو كونتينيتي ان x ايكوال 0 يعني غتحسبها لو بوين x 0 ايكال x 0 ايكال 0 هذا هو لو بوين فين كنخدم صافي اذا اول حاجه كيسكيل فو كالكولي لا ليميت دو f دو x quand x tend vers 0 هنا 0 موان 0 بلس بحال حيت بحال وهنا فين عندي ليماج الا حسبت شنو غتعطيني غنعوض غتجيني 1 بلس 0 سي 1 موان 1 سي 0 sur 0 j'ai une racine qu'est-ce qu'il me faut faire هنايا في هاد لو كا هادي قلنا ملي تيكونوا بحال لي كويفيسيون اوتوماتيكمون لو كونجوغي غنحسب لا ليميت ديالي عادي دونك لا ليميت quand x tend vers 0 دابا بالنسبه ليا ليميت راه شرحتها في لا تاكتيك 2 دابا جو مو كونسونطر سور لا كونتينيتي واخا اذا هنا racine de 1 plus x moins 1 facteur شنو هو الكونجوغي ديالها racine de 1 plus x plus 1 sur x racine de 1 plus x plus 1 صافي
هادو دابا دي زيتاب بالنسبه ليا ولاو عاديين. يعني الكونتينيتي راني شرحتها. يعني انا بور موا اللي داز ستيب التاكتيك 3 راه ديجا التاكتيك 2 طحنها. دونك هنا غتجيني 1 بلس اكس موان 1 سور x facteur de racine de 1 plus x plus 1. صافي. هنا هادي مع هادي مشات. شنو بقات لي هنا؟ لا ليميت كون x tend vers 0 ديال x على x مشات. شنو بقات هنا؟ racine 1 plus x plus 1. Si je remplace par 0, c'est combien? C'est 1 2. Donc, je vais dire la limite de f de x quand x tend vers 0 égale f de 0. Alors, f est continue en x0 égale 0. تفهمنا؟ هايتي. هذا اكزومبل د لا راسين. هذا لا راسين كاري. غادي نزيد لا راسين تخوازيام. الهدف منه ماشي الاتصال، مي الهدف منه هو كيفاش تحسب لا ليميت. واخا درناها قبل، ولكن هنا غنمانيبيوليو داك لو كونجوغي ديال دو تخوازيام دوغري. يعني ا على بويسونس 3 موان بي على بويسونس 3. داكوغ. بون غادي نخلي لكم شويه ديال الوقت وعاوتاني غادي نتحط بالطابلو ديالي بوغ ليكزومبل 3. ديزولي راه على الصبور لان باقا صغيره ما عندنا ما نديرو. من بعد ان شاء الله كنوعدكم بان تكون عندي سبوره كبيره باش نقدر نكتبوا داكشي موسع لقلب الله. ما تنساوش وحنا راه بلو مينيموم ديالنا كنحاولوا نوصلوا لانفورماسيون، ولكن حتى نتوما خاصكم تبدلوا معايا واحد لو ستريكت مينيموم وما تصابيوش لي تاكتيك. يعني او موان حتى اللي ما كانش مابوني قبل ما شافش لي فيديو قبل ولا خلعوه داك لي فيديو. هادو دي فيديو شويه بساطين. علاش؟ كنعتبر ان كلشي من زيرو. يعني اي انسان يلاه تعرفنا عليه يلاه تندرسوا واش غادي نكملوا هاد لا فونكسيون. حنا دابا هي تنديروا داك القالب الكوميدي فوالا انا كنهضر مع اون بيرسون او بيان جو سي با. مي الهدف الاساسي هو ليتود دون فونكسيون. ليتود دون فونكسيون دراسه تصميم داله اور planning of function. What is the planning? The domain of definition, limits and continuity. Une fois غنحسبوا لا كونتينيتي غندوزو للتاكتيك 3 تاكتيك 4 وحنا غاديين تاكتيك. المهم الحاجه الوحيده اللي كنوعدكم بها انني غادي نكملهم قبل الناسيونال ان شاء الله. ديجا لي سويت والكومبلكس حنا ديجا خدمنا عليهم. لا بارتي اللي كتهمني دابا هي لي فونكسيون. هما لي 30 تاكتيك اللي وعدتكم بهم، وحيت ان بالنسبه ليا لي فونكسيون هما اللي كينجحوا. يعني فاش وعدتكم قلت لكم تبعوا معايا 30 تاكتيك، والا ما نجحتوش رجعوا قولوها لي في الكومونتير. راه ما كنتخربقش، غير هو خص الانسان يكون تايق في راسو ويتايق في المفاهيم ديالو. اي نوبليي با توجور. انا فرحت فاش جاوني دي كومونتير ديال لا ديفيزيون اوكليديان. يعني سكي ما في بليزير ان كاينين الناس متبعين معايا وبغاو داكشي علاش درت داك ليكزومبل ديال لا ديفيزيون اوكليديان. انني حسبت اون ليميت بين ديفيزيون اوكليديان وحتى اون ليميت دو لا راسين تخوازيام راسي سور فو دوموند. راه كيف قلت هنايا سي اون شين للتواصل ماشي لشي حاجه اخرى. يعني اللي بغى شي حاجه يستغل الفرصه. راه الفرصه ما كتجيش ديما، كتجي مره واحده وإلا غطيناها نقدروا ندموا. هاد المره الندم ديالنا راه يدي بينا البكالوريا. اوكي ما جوج دي با سا بور فو ديكوراجي، ولكن الانسان يكون سيريو ويتبع معايا قدر الامكان. فهمنا؟ غادي نمسح هذه فوت عليكم وغنزيد ليكزومبل 3 وغيكون هو لو ديرني اكزومبل باش نخلي لكم الوقت تراجعوا لا كونتينيتي قبل ما ندوزو للستيب كي سوي. Bon, exemple 3. Donc, هنا خديت fonction f de x égale racine de x plus 8 moins 2 3 sur هنايا x. بالنسبه لهادو كي قلنا قلت على حساب لا كونتينيتي. غير بغيت ندير لا كونتينيتي، مي الغرض كان عندي ماشي لا كونتينيتي، الغرض عندي بالاساس هو نحسب لا ليميت. اوكي مي انا غادي ندرجها في لو ايطار لا كونتينيتي. تقدر تكون كونتينيتي ولا لا جو سي با. وهنا غندير مثلا f de 0 ايغال باغ اكزومبل هنايا عندي 3 8 باش غادي ندير مثلا 2
كيستيون. انا بور موا عندي هنايا ليميت غنحسبها داكوغ. و بور فو فير بليزير غنرجع نراجع معكم هاد لا ليميت حيت طلبوها مني شي وحدين بغاوني نخدمها معاهم، غادي نخرجوها حتى هي بوركوا با 3 وهنا موان اكس داكوغ. دابا الا لاحظتيو معايا هنايا étudier la continuité غنعوض بزيرو. دونك لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو، ملي كنهضر على هنا زيرو بلس ولا زيرو موان سا ميت ايغال، حيت مازال غتخرجي ديجا انديتيرميني فورم انديتيرميني. عندي هنايا زيرو بلس 8 راسين 8 هي 2 موان 2 سي زيرو. دونك اف دو اكس زيرو اوفر زيرو انديتيرمينايت فورم. وهنا عندي اف دو زيرو ايغال 2. هنا بعدا ديجا لو بروبليم كي سو بوز هو نحسب الليميت. باش نحسب الليميت الا لاحظتوا معايا هنا عندي لا بويسونس 3. rappelez-vous de remarkable identities a power 3 minus b power 3 هي a minus b product a power 2 plus ab plus b power 2. صافي. هذه بعدا اول حاجه، هذه هي الاولى. هنا عندي a moins b كان خاصني نضرب الكونتينيتي باش نحيد الكونجوغي، وهذه بزاف اللي ما كيحملهاش، لكن راه هي اكس بلس 8 هنايا حيت غتمشي بالغاسين تخوازيام ماينس 2 باور 3 اوفر شنو عندي هنا ضربت في اكس. شنو هو المرافق ديالها a باور 2 هذه ا وهذه b. صافي. شنو غتعطيني غاسين دو اكس بلس 8 باور 2 هنا 3 بلس 2 غاسين اكس بلس 8 3 بلس 2 باور 2 هي 4. صافي. هي هادي. شنو غتجيني هنا اكس طون فيغ زيرو، هنا غتمشي لي 8 مع 8 و اكس مع اكس شنو بقى ليا تحت الواحد على هادشي اكس بلس 8 باور 2 هنا 3 بلس 2 اكس بلس 8 3 بلس 4. شنو غتعطينا هنا؟ هنا عندي 0 بلس 8 دونك 8 أس 2 64. دونك غندير لها غنحسبها عاديه ما كتهمنيش حيت هنايا عندي الحساب عادي ديالي غنحسبو كيف ما بغيت. ليسونسيال عندي هو غيخرج لي ان نومبر، وهذا النومبر يقدر يكون ديفيرون دو 2 ولكن فورم ديتيرميني واحد. شنو عندي هنا 8 أس 2 64 جا 64 تروازيام بلس هنا جوج هنا 8 هنا 8 مع جوج غتجيني هي جوج و 3 مع 3 تبقى لي هنا 4 زائد 4 هي 8. صافي. هاد العدد ديفيرون دو اف دو زيرو. دونك اف ني با كونتينيو. صافي. تفهمنا. هادي تو سكي كونسيرن لا كونتينيتي. انا نرجع نخدم معكم هاد لا ليميت هادي على حسب الطلبات اللي طلبوني عليها شي وحدين. دونك اخر ايتاب عندي هنايا هي هاد لا ليميت هادي. شنو قلنا عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. هنا عندي راسين اكس على بويسونس 3 بلس اكس هنا 3 موان اكس. اذا اول حاجه كنعوض كتجيني بلس لانفيني موان لانفيني دونك فورم انديتيرميني. صافي. من بعد غادي ندوز ليطاب كون قلنا هنايا عندي هنا اكس اكس اوتوماتيكمون الكونجوغي. كان عندي هنا جوج ولا ثلاثه غادي ندير الفاكتوريزاسيون. اذا لا ليميت quand x tend vers plus l'infini et je calcule par conjugué. شنو هو الكونجوغي هادي؟ هو هذا
racine x3 plus x3 à la puissance 3 moins x à la puissance 3. C'est bon. Over. عاوتاني غندير نفس الحاجة. دونك هنا x à la puissance 3 plus x au carré. وهنا 3. Plus x racine x3 plus x وهنا 3. AB plus b carré اللي هي x carré. صافي. et je calcule. هنا إلا لاحظتيو معايا x3 مع x3 مشات. شنو بقات لي هنايا؟ بقات x. دونك لا ليميت if x go to plus infinity هنايا ديال x over حيت هادي مشات. وهنا شنو بقى لي هنا؟ عندي racine x3 plus x au carré 3 plus x هنا racine de x3 plus x carré. ça marche. تفهمنا؟ وهنا عندي توجور ديال x ديالي. اذا الا لاحظتيو معايا هنايا شنو هي الاكبر بويسونس؟ هنا عندي راسين 3 ما ننساش فيهم كاملين. اذا اول حاجه خصني نعمل بها غنعمل باش بالاكس 3 لان هي اللي غادي تعطيني الاختزال ديالي. وما تنساوش ان هنا عندي ا بي بلس البي كاري حيت هنا عندي واحد الاكس اللي هي هنا اكس كاري. فاش غادي نحسب ا كاري بلس ا بي بلس بي كاري. هنا غنرجع نعمل من بعد ما درت الكونجوغي ديالي. شنو غتجيني هنا؟ دونك لا ليميت كون x tend vers plus l'infini غنخليها. هنا شنو عندي؟ بقات ليا الاكس ديالي الفوق والتحت. هذيك الغاسين x 3 غنعمل بها ونخرجها من هنا حيت هنا عندي x 3 مع 3 مشات وتخرج بلا فالور ابسولو. هاد القضيه هذه بالنسبه ليا راني جو لي ديباسي لان بالنسبه ليا راكم فهمتوها قبل. هنا شنو غتبقى عندي؟ عملت x 3 او كاري لداخل وهنا عندي او كاري يعني هي x على بويسونس 6. شنو بقات هنا؟ بقات هنا واحد الاكس 3. فهمنا؟ حيت هنا بحال كنقسم على داك الاكس 3 اللي خرجت وملي خرجتها راه خرجتها بنفسها. هنا شنو غتبقى ليا هنايا؟ عندي هنا x 3 او كاري هي x على بويسونس 6 وديجا هذه بحال كنشرها ونحسبها لداخل. شنو غتبقى ليا؟ تبقى لي x 3 ياك بلس بحال شوف راه بحال كنشر ونحسب. هنا عندي 2 x 3 هي 4 اللي هي شحال؟ هي 4 x اس 2 حيت هنا جوج ا بي x اس 2 نحيد لها وحده. شحال بقات؟ بقات x 3 بقات وحده 4 x وهنا x كاري وعلى هذه غتبقى 1 سور x. هذه التروازيام بلس هنا شنو غتبقى عندي؟ غاسين تروازيام دائما هنا واحد زائد واحد على x كاري. صافي. وهذيك غتبقى ليا الاكس فيها. هاد الاكس مع الاكس غتخرج لانها تمشي لان هذه فالور ابسولو. داكوغ. شنو بقات لي هنا؟ بقات لي هنايا الواحد لا ليميت كون x tend vers plus l'infini. الواحد علاش؟ هذه عندها بلس لانفيني وهنا واحد على بلس لانفيني هي 0. دونك بقات هنا بلس لانفيني وهنا بقات 1 وهنا 1 سور لانفيني 0 وهنا بلس لانفيني كتبقى 1 سور بلس لانفيني اللي هي كتعطينا في الاخر 0. هذه هي على طلبات ديالكم ديال لا كونتينيتي. هذه اقصى ما كاين واش كنعطي الكونجوغات ومن بعد الكونجوغات كنعطي الفاكتوريزاسيون. بون نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم تكونوا فهمتوا مزيان لا كونتينيتي. اللي ما فهمهاش عاوتاني يسولني نتواصلوا. حنا مازالين كنتواصلوا يعني كنقول لكم هاد الصديق ولا الصديقه الوفيه ديالنا اللي هي لا فونكسيون غنبقاو حتى نتعرفوا عليها يعني ما فيهاش نقاش وغنطولوا معها العشره. اذا التكتيك الاخرى هي الاتصال. ايوا ملي كنهضروا على الاتصال كنقولوا من عقلكم شنو غنطلبوا من بعد الاتصال؟ تليفون واتساب الله اعلم. المهم كل واحد والقدرات ديالو. المهم بالنسبه لي انا ليسونسيال هو يتواصل معايا بنادم يفهموا التكتيك 1 تكتيك 2 تكتيك 3 et on se verra في الفيديو الجاي ان شاء الله في تكتيك 4. N'oubliez pas de faire j'aime, n'oubliez pas de s'abonner et de partager. Merci et bonne journée. Bye bye.